madame. C'est ouvert. C'est pas moi. جماعة مغلقين الكونسيلا تاع غلقوا الكونسيلا تاع لا ناسيون ها مغلقوا الكونسيلا تاع لا ناسيون. راكم شاهدين هذه تشوفي ام يغلقوا على الناس. راكم شاهدين دخلنا دو فورس. ادخلوا ارواحوا ام قاعدين يغلقوا. اليزي مدام جوزون. راكم شاهدين خاوتي غلقوا هاكم. جاو الناس يخدموا في باسبوراتهم. اللي يحب يدخل اللي يحب يدخل الكونسيلا يدخل. هانيك احكم لي الباب. شوفوا واش داروا. احكم عندك شوفوا واش داروا الكونسيلا تاع لا ناسيون. كي قلت لهم ماني جاي 19 هم غلقوا. ما عندهمش الدروا. راهي الوحده غير 25. ها ملي كنتهم يتفرجوا هم يطلوا كي الهجاجيل. هاي دولة اسرائيل. هذه هي دولة اسرائيل. سي ميو. هامليك دايرين يحقروا في الناس. انا دخلنا اون فورس. جا السيد داخل دخلنا متخباو كاع. لا سوق با. انا ندخل انا ما نستمع ليا بالامر. عندهم رونديفو ما كاينش. ابلي طفل فرنسي لازم الاخر. شني؟ لا ما عندوش معاه صح. استنى ستوب اون سو كام. حبس استغفر الله ولا اله الا الله محمد رسول الله. بسم الله. القنصليه محلوله حتى 3:30 صح ولا لا؟ اليوم يبلعوا حتى التريزور باسكو علاش جا لي جون. واش باش يجي؟ صح اصبر شوف. اسكو راهي تريزور. ما درتو له والو. باش بتروحك اجماعه. راني تعافرت معاه ونحى تليفوني. كثر خير السيد اللي جاب لي تليفون. هم جاو يضربوا فينا. دايرين دوله وحدهم. رضا راني نحترمك. اش بتروحك بخدمتك. علاش تغلقوا لها برا؟ شكون قال لك غلط؟ غير الكوفيد راه غلقوا. شوفوا الكوفيد دوله وحدهم. هذو تاع لا ناسيون دايرين دوله وحدهم. وراكم المسؤولين وراكم. Il fait pas son travail. Non ما كان ما دخلك tu fais pas ton travail. رضا اش بتروحك؟ اش بتروحك؟ هو يكذب رضا. ميتي كيفاش اش بتروحي اخذ؟ Tu fais ton métier. Vous fermez à quelle heure? 15h30 comme tout le monde. Non, c'est pas vrai. Monsieur, vous voulez rentrer? Non, vous ouvrez. Qui قلت لهم ماني جايه le 19 هاو باش يقابلوا الرجاله. Il fallait tu as baissé le rideau وهربت. ما حبيتش كاع تقيمنا انت. والله غير شفتك خويا. لا شفتك واقف عند الباب. ما تعرفوا في الناس بركم ما تطبعوا في الناس. انا عدو نديروا التليفون بالعقل. بركه كلموا الحاله. ما طيحلوش بيا. ما طيحلوش. نضربك بالمس على وجهك. لا خليكم تشوفوا شو صاير في الكونسيلا تاع لا ناسيون. راك تشوفها. منين يدخل هاك تربح في العيد. باسكو علاش تما تدخل غاديش تغلقوا. حل صح حل. انا نامنوكم. هيا روح. هيا تفضل. خلاص سيدي بصح حنا بيرسونيل. والله ما تهضر معاك. ندخل معايا من هنا. هيا خلاص. بيرسونيل. روحوا سيدي روحوا. تسيد على موا. انا بالك بس راه يتحماو. ما تحماوش يا سيدي. يا خويا هدر. ما تديش لداخل. ما تعمليش. هاكم تشوفوا الكيرا ولا لا ناسيون ولا لو كونسيلا لا ناسيون. ميسيو دام هاكم تشوفوا. فوالا باسكو قلت لهم اني جايه ل 19 بصح اقسم بالله يا نرحلكم اللي راكم تتفرجوا. نرحلكم. حاشا واحد. كاين ناس جماعه هنا ناس ملاحه والله غير كاين. باسكو هما اللي قالوا لي راهم يترافيكيو في الباسبورات. وانت يا تجلوا لي رضوان يا لاكس غارديان تاع النهد اللي راك تبيع في الباسبورات وجيت في 2005 15 سنه وانت قاعد هنا. ولاد حومتك تاع رويسو والله غير جابوا لي اخبارك. طلوا كي الهجاجيل. طلوا قنصليه. هم العصابه الكبيره. هذه هي العصابه الكبيره. اكبر عصابه عرفتها الجزائر هي هذه. سي دي بيستوني قاعد داخلين بالتليفون. داخلين نورمال 11:30 غير شافوني. كانوا لاباس عليهم. غير شافوني طق من هي. خطر غلق الباب. عنده الحق يطيح له يسب. هذا سمحوا لي جو سوي ديزولي بور لي غرو مو. سانسيرمون ديزولي. هذا تاع سبان وتاع كف. يا اخي فو سافي كومون بارل افيك لي جون. نجوا لهم دائما نقولوا بونجور مسيو. يقول لي بونجور. نقولوا سيل فو بور ان باسبور دورجونس. انا نورمالمون ما نجيش. هاو راجل اخويا جيت خويا. ما حبوش يخدموا لك. جيت ولا ما جيتش؟ جيت شحال مره جيت. فوالا
هذاك مسكين هذاك اللي بارون دان لونفون فرونسي اللي راه لداخله هذاك اللي جبته انايا ها اب لي طفل فرنسي عنده كامل الاوراق كامل الاوراق il est parent d'un enfant français on lui demande juste le passeport pour avoir sa carte séjour ils lui disent non non mais علاه ما نعرفوش القانون راني دوك طفي لي انايا سبحان الله جيت ميرسي خويا اللي جاب لي خاو اللي جاب لي بورطابلي بصح شوف انت اللي نحيت لي البورطابل ادخل يا فاطمه ادخل هالجاله ادخلوا ديروا العجار نعاودوكم الكل ادخلوا ولا نحي الماسك ما تفرش فينا كي الهجاجين الهجالات خير منكم الهجالات داروا الطبليه على ولادهم وربيوهم يا ونسى اللي جابوا الاستقلال ils ont un complexe avec tout le respect que je dois aux hommes qui sont ici عندنا رجال عم يجبدوا له في كوارطو مغارقين على الناس نو سي اوفير نورمالمون عم يجبدوا له في كوارطو دونك يقولوا نعطيك اتيستاسيون تخبى انت رضا انتوما تاع البياس راكم متخبيين ديك المره قلت لي صوفيا والله العظيم غير هاكي اللي درتي وانت الكونسيل تخبى الكونسيل شي ميم با سون نون لوي ما قعدتلوش هو ثاني لو كونسيل جينيرال دو لا ناسيون لا تخبى المره اللي فاتت كنت تحلل كي الهجاله قلت لهم باللي يقولوا لها باللي ما رانيش هنا راني في المطار ودركا كي جيت اليوم حتى يخرجوا اليوم يقعدوا حتى 8 تاع الليل انا كاين انا عندي زوج رايحين الكونسول هذوك Mais non, ils ont fermé comme ça, ils font leur loi. هذه c'est un autre état. هذا c'est un état d'Israël. هذا لا ينتمي للجزائر. شفتوا الناس واش راهم يقولوا؟ كنتوا تسمعوا الناس واش راهم يقولوا؟ معاملة. شفتوا الناس واش راهم يقولوا؟ حقهم من حقه وانا شي كونتر الاسرائيل السيونيست ونكرههم بصح تالمون المعاملة تاعهم فاتت لي جويف من هنا. هاو كي قالوا ندير لك في امك او يكذب ما تامنوش رضا. ما تامنوش باسبور ما يكذب عليك ما يكذبش عليك يعطيك باسبورك او يكذب هذاك اجون سيكوريتي هذو دي اجون سيكوريتي مش هما اللي يحكموا سي دي اجون سيكوريتي ما تامنوش يعطيك باسبورك هذا اجون سيكوريتي هذا حشيتو انا هذو سي دي اجون سيكوريتي ما يحكيلكش حياته او بلعاط كبير هذاك اجون سيكوريتي ما تحشمش الكونسول دو لا ناسيون tu n'as pas honte tu envoies des agents de sécurité qui traitent avec les citoyens يهضروا مع les ressortissants pour son passeport واحد parent d'un enfant français il a tous ses papiers il a livret de famille il a l'acte il a tous les papiers de son fils en tant que parent d'un enfant français il lui manque un passeport il lui faut un passeport d'urgence pour qu'il puisse récupérer sa carte séjour non تبعت في les agents de sécurité ينيغوسيو باش يجيبوا لك العط vous êtes tous des criminels حاشا اللي ما يستاهلش باسكو كاين ديك خطره استقبلوني يسانين على البليس اسمحوا لي جماعه هذوك تاع ديك الخطره اللي راكم في لا ناسيون راكم تتحسبوا على الصباع مع كل احتراماتي كما يقول لك كاين المليح والحاير بارتو بصح انا جو مادريس ديريكتومون كونسيل جينيرال وماكش راجل ما عيطش لا بوليس باسكو ماما كونفرنس عيط لا بوليس ودوك ندير عليك انكيت انت دوك نجيب لك خبرك غير من حومتك دوك نجيب لو نون تاعك هذا يقول لي جون فيني فوتي بور لا كونستيتيسيون اخزروا فيني فوتي قال لك زيد سيجند الشعب يجب على الشعب الجزائري ان يتقدم بور فيغ ان ريفيروندوم بور لا كونستيتيسيون واش من كونستيتيسيون راكم ترميوا في الناس تغلقوا كما قال المصري تغلقوا بمزاجكم فوالا ويزيدوا يديروا لا كونستيتيسيون ديروا له كرسي ما قدو هكذا فاصون الجزائر راهي ليكم صح والله غير تخرج في ولادكم واحد بواحد هم يبلطوا فيش يا خاوتي قولوا لي دو اجون سيكوريتي ها هو ان اجون سيكوريتي رضا دو اجون سيكوريتي قاعدين يحكيوا مع السيد ماذا بينا نديروا له الباسبور شوفوا كوارتو خاوتي بياس دونتيتي تاع وليدو شوفوا كوارتو ما قالش واش يقول له يا وقالوا لي عليها انا هضروا لي عليها تاع لا ناسيون هضروا لي عليها وما امنتهمش قلت نجي نشوف بعينيا جيت وجبت واحد ويطو ما عندوش لي بابي وانا نحترموهم كون tu viens la première fois il te donne une attestation قلنا معليش قلت دي tiens prends l'attestation si elle est pas valable انا نعطوك باسبور
والو يمدوا غير لي زاتيستاسيون. باسبورات يتباعوا 2000. كيفاش يمد لك باسبور ب 2000؟ كي العصابه دو جور او لوندومان كوبين عليهم لي فيف. واحد كان يدي 100 مليون في النهار كيما حداد. نتوما مجموعه حداد كون نضرب عليكم قال لكم كاع ايبا جو كونفيرم بيسكو ان اكس غارديان دو فوت. السلام عليكم. اسمح لي خويا تا خاطي سامحني. ان اكس غارديان. شوفوا غالقين الباب شوفوا. هادو سي دي سيتويان. نو قلت لك هو. نو هو اللي راه غالق الباب. Ah bon, ça sert à rien. Ah, alors pourquoi ils ont ouvert? هذه يضرب عليهم هذه. عندك ما تدخليش. Je suis tunisienne, madame, je suis fière de l'ambassade algérienne parce qu'ils font un bon boulot, un bon travail. شوفوا لي زيترونجي بيعتروها تونسية داخل الكوار تاع الجزائر. راكم تسمعوا سيتويان تونيزيان داخلة وتشوكر وين سيتويان الجزائر. الحمد لله الحمد لله. عندهم انتم على بالك هذو صحاب التليفون. هذو عندهم هذو صحاب. شوفوا هذو صحاب التليفونات. راكم تشوفوا تونسيات في القنصلية تاع الجزائر وراكم سمعتوها. شوفوهم. جي با الدغوا روحي شوفي سي جي با الدغوا روحي عيطي لابوليس ودزي معاهم يا التونسية وما كان ما دخلك. شفتوا الجزائر كي نقول لكم حركة ما نحكم ماتريكولاسيون ما والو اللي حكمت وجهها. ياكم شفتوا خاوتي هاكم تشوفوا بعينيكم مواطن جزائري يغلقوا عليه الريتو ومواطنة تونسية تخرج من السفارة من القنصلية تاع الجزائر وتقول لنا لي سالاريي فون لور بولو. هذو هما صحاب التليفونات صحاب لي زافير. جماعة بارطاجيو بهدلونا هذو كونسولا تاع لا ناسيون. لازم تبهدلوهم لازم يدخلوا حاشاني ما يسالهاش. اخرج دوك واش حكاو له حكايه. باش يشوفوا هذاك وتبون شكون عصابه من العصابات. هذه راهي تابعه هذا الكونسي راه ملي كانت العصابه هذا وما تبدلش. هذا اللي نو هذا اللي با نوفو. هذا من جماعه اللي حطوه باسكو كاين رجال اللي راهم واقفين على البلاد هذه راهم يحاربوا فيهم بصح الله غالب 70% خونه. بلعطوه هضر معاه بالعبريه وقيله. الوحدة je me trompe pas il est 1h il est 13h. Attends je mets vers moi. Je me filme moi. Non je filme pas je filme moi. J'essaye de non je me filme moi-même vous inquiétez pas. راني قاعد نشوف l'heure برك. Il est quelle heure monsieur? Moins 10 presque moins 10. 1h moins 10. Il est quelle heure chez vous monsieur? شحال الساعة خويا؟ 48 باش ما تقولوش انا ظلمناهم. 12 ونص حبطوا الريدو. والله ما بيهم كاسكروط. يوم لا كاسكروط لا والو. ان شاء الله le 4 octobre manifestation devant tous les ambassades de l'Algérie pour l'ouverture des frontières. الناس راهم مرميين هنا. الناس راهم مرميين. واش représenter de représente leur intérêt. Non mais ils ont fermé, c'est fermé, ça ferme à 15h30 fermé. واش قال لي لي جيلي جون مسكين. كون صح جات لي جيلي جون كيما راك تهدر. لو كان جات لي جيلي جون يا اخي السبت اللي فات اللي قبلو وكان جاو لي جيلي جون كون راهم لا بوليس هنايا ils ont fait un cordon de sécurité قال فوالا لو كونسولا اللي فيرمي. وراه لي جيلي جون وراهم لي جيلي جون تخرطوا على الناس باسكو كي قلت لكم نجيكم لو 19 زعما لعبتوها زعما ما تدخلش. بصح شوف انت اللي نحيت لي التليفون اقسم بالله خير من فيلماتك اقسم بالله. واش قال لك؟ فتح عليك هو جون سيكوريتي هذاك. قال لي بدا يخدم لي ويزبي. ما طيحش انا في الله. ومنه المهم ما تجيش مع صوفيا كي تجي نهار 3 يقول لك ما كانش. شوفوا نو ils sont en train de fermer à leur guise. شوفوا كي راهم يخلقوا. شوفوا 2 agents de sécurité